قلت اعيش حياة الذيب واشوفه ليش الشعراء العراقيين دائما يقولون غدر الذيب. شفته طيب، بعدين اضطريت اني اضرب ذول الناس واعبر الشارع. المهم طلع الذيب الشخص الحقير اللي بداخله. ضربت هاي السيارة الاولى، قلت لهم لا حد يدق لي horn ويضوجني، لازم اعبر الشارع واروح لذاك ال side حتى اخلص الجراوي الصغار من الموت. مثل ما تشوفون بالبداية الذيب بقز ان الناس ما تحبه ودائما تسميه انه اللي يغدر، قام يخاف من الناس وفلشت. ضربت هاي السيارة. بعدين حاولت اطلع للجهة الثانية وبصراحة قدرت وصلت. المشكلة الناس كلها تخاف من عندي وما حد يقدر يدعمني، بصراحة الي هيبة، لكن هذا ابو السيارة اجى يريد يضربني شوية، اجى حتى سيارة الشرطة فلتت من عندي، خبيت واروح امشي اخذ خوات على الناس. احترقت هاي السيارة قدام مثل ما تشوفون، حتى رجع الاطفائية لا دعموني بالاخير مع الاسف، لكان الذيب هيك يصير بيه. بس احلى شيء بالموضوع.